عدنا مشاهدينا الكرام، عدنا. يلا، عندكم أسئلة وباش تجاوبوني شكون يربح. هيا، عندكم أسئلة. السؤال الأول: ما هو عدد أسنان القط؟ أسنان قطوس قديش؟ الهر. قديش تقريبا؟ ما عنديش فكرة. 35. زهير؟ انا فمك نعرفوا قداش فيه من سنه، ما القطوس لا. هاي نعرفوا عبد الرزاق ما عندوش برشا راهو. وما يبانوش. حسمتهم لك وانت راقد. هاي قديش قطوس قديش عند؟ بسرعة. 27. 27، قرب. عنده واحدة في الوسط هنا. معناها 28، 30. ايه. هكاك. قربتوا علي. عندك اربعه. والله باش نخمن انا، حاشاكم 25. 25. ما يجوش بالفرد. ما يجيش بالفرد، صحيح. عنده واحدة في الوسط. ماني انا حبيت نعطيك. 28. الجواب ما هوش صحيح، والجواب الاول قلته صحيح، 40 سنة عنده. انت اقرب واحد، هو اقرب واحد سي نور الدين. باهي، السؤال الثاني: ما هو الحيوان الاسرع في العالم؟ الفهد. الاسرع. يسكت انت، خلينا نمشي نور الدين. نور الدين، الاسرع ما هوش الفهد. نور الدين، السريع. السريع. اه نعرف أنا. طيارة. نعرف. هو الغزال ولا مرة قريتها في نص نقول. الغزال ولا الارنب؟ الغزال ولا الارنب؟ ايه. الجاكوار. لا. الجاكوار قال لك. هكاك الفهد يمشي. فهد. علي. فما مرة قريت أنا في نص قال لك: rien ne sert de courir, il faut partir à point. Le lièvre et la tortue sont un témoignage. الفكرون. الفكرون. فكرون. يا ودي الفكرون اقل واحد، اسرع واحد، اقل واحد يجري الفكرون. اسرع. Lièvre، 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 الأرنب. الارنب. اي سامحني. ده لا، لا، جينو شكون بالبرية. أنت؟ انا سعيدة. حسب ما نعرف ما نرجعش. دخلتي الفهد. بعدي. الفهد. والجواب صحيح، الفهد. هيا انتبهوا مليح، السؤال الثالث، هيا السؤال الثالث: ما هي أطول سورة في القرآن الكريم؟ ما هي أطول سورة؟ معروفة. لا لا، خليهم هم، خليهم. اسكت، خليهم هم. سورة البقرة. سورة البقرة. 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 سورة البقرة، ألف لام ميم. والجواب صحيح، الخمسة أصحاب. هذا آل عمران. السؤال الرابع، وين السؤال الرابع؟ اقصر سورة. أول حاجة يعملها الإنسان كي يقوم من النوم؟ ما تكلمش، خلينا نبدا بنور الدين. باهي، بعد نقول لكم انا كي حاجة. يقوم نقول لكم دقيقة. سؤال باهي، كمل. كي يقوم نور الدين. يمشي يخلص الحاكم. يمشي شنو؟ يخلص الحاكم. زهير، زهير. يحل زهير. عينيه. ها؟ يحل عينيه. يحل عينيه. بديت تقرب. جمال، نتلف فيكم، لو كي يقول لك بديت تقرب معناتها راك بعيد. اول حاجه. ايش تعمل؟ معناها يتكسل شويه هكا. يتكسل. أي. يتكسل. عالية. اول ما نهبط من الفرش نعمل رقصة والله عالية. العزيز. تقوم من النوم تعمل رقصة بالحق. والله نسميك سنة نعمل تعمل رقصة. شق. اقسم بالله. يحب يحسبها صحيحه ولا غلط. ده لا شيء. أنا مع مبدأ اللي يحب يشكك في نفسك وانت واثق شد صحيح، donc اول حاجه يعملها أبدأ. يحل عينيه. يحل عينيه. والجواب صحيح. هاي السؤال الخامس: من هي أول امرأة فازت بجائزة نوبل؟ بالسلام. مش يقول لي فاطمة بوساحة ليه؟ الله يرحمه. الله يرحمها فاطمة، تحية لعائلتها، تحية كبيرة هاي. عالميه ولا تونسيه؟ مش في تونس، لا. شكون؟ لا، انت مش في تونس. ما يعرف. زهير. نعم. بسرعة، ما نرى ما تونسية فماش ولا حل عالمية؟ ما عندناش في الركن تونسية، هذا. ما عندناش شكون؟ تونسية. اللي مدام ناجي رايس، الله يرحمها، امي. امك. أي. الله يرحمها، مش امك. جمال، جمال. مش بنتك توا ولا اللي مش امك. هاي. ما عنديش جواب. ما عندكش جواب؟ ما عنديش. تبدا بالماء اسمها. مش ماما لا، بالميم. بالميم إيه. لا لا، ما انا مش نقول ماما تيريزا، لا لا. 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 انا في أول بالي امرأة. اليزابيث، انجليزيه، عالمه قلت في l'anthropologie. إيه. انت قلت بالميم، donc انا غلط. ماري كوري، ماري ماري كوري. نستقبل المطربة حفيظة العباسي. حفيظة، أهلا وسهلا بك، مرحبا، جيتنا من سوسة. تفضل حفيظة، أهلا وسهلا بك، تحية ليك حفيظة. تفضل حفيظة، شكرا لك، شكرا لك حفيظة، تفضل. نورتنا حفيظة. هيا يلا حفيظة، مرحبا. تو اللي بشراك حفيظة معايا باش نقول قداش عندك في الفن حفيظة تقريبا؟ مرحبا بكم وكل عام وانتم حيين بخير الناس الكل. اول حاجة انا فرحانة برشا موجودة معاكم، وديما تبارك الله عليك، ديما اللهم صل على النبي عليك. الليلة انا فرحانة، نحس في روحي صاي خذيت فرصتي بعد 23 سنة ظلم والحمد لله. عليه 23 ما تعديتش؟ 23 سنة ما تعديتش مرة واحدة. في تونس؟ oui. شوية عليك برشا. اما توا رجعت. ايه توا انت رجعت. بعدت. عندي هذه ثالث رمضان ناشطة والحمد لله. مدام عليا ديما وانت راني تقول لي يا حفيظة. إيه. معناها الحمد لله يا ربي. ربي انت يطول زاد عمرك. بعدت وتتحمل برشا. مسؤولية طبعا. اسمع، انا ديما نقول التقصير من الفنان، لو كي يحب يصدم يصدم، كي يحب يحل البيبان تقصير يحل. مني وامي هي رجعتني. المهم. تحية لامي، تحب الحي ميمتي، تحبكم برشا والحمد لله يا رب. والحمد ربي يفضلها لك، ربي يفضلها لك. حفيظة، عملت انتاجات خاصة بك؟ 7 اغاني وكليب الحمد لله ناشطة وربي سهل. وربي يسهل. يلا شو باش نسمعوا الليلة؟ شو باش نسمعوا؟ ميمتي الغالية يا عين من عينيا. يا ميمتي الغالية بصوت نسائي. وتحية خاصة جدا الفنان القدير سمير لوصيف وما ادراك. برافو. حتى اغنية الميمه. مالا نسمعوا يا ميمتي الغالية. دلل كل ام صوت في الدنيا مسكين بالعسل. الميتة الله يرحمها، والحية ربي يطول في عمرها، والمريضة ربي يشفيها يا ربي. هاي خذ الميكرو بتاع الغناء، هاي يلا خذ لنا الميكرو بتاع الغناء حفيظة وتفضل. نسمعوا يا ميمتي الغالية صوت حفيظة العباس. ربي يفضلك. يما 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 يا يما. يميمتي يميمتي يميمة يا يما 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 يا غالية. يما يما نتمنى نبوس لك ساقيك يمي بطول عمرك يا رب. يا ربي خذ من عمري واعطيها يا يما. نحبك يما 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 يما. كلمة نحبك شوية يا جنة على الأرض ماشية قدامها يا يما. يما ما عليكم يميمة الغالية يا عين من عينيا. يميمتي الغالية يا عين من عينيا. فطومة يا غالية يا عين من عينيا. مشتاق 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 مشتاقة يما يما. بعدك يا عزيز عليا الايام عملت فيا حاجة الاشواق حرق الاشواق. مشتاق. وشرات عيني غيار، وشرات عيني غيار. والله لا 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 صحبتي ولا ناس، واللمة وسط الدار، واللمة وسط الدار. مكتوب لي في كتابي يما نذوق عذابي، مكتوب لي في كتابي يا يما تايه في غصن شبابي، شحم ايديا والله يا غصن شبابي، شحم ايديا ميمتي يا بعدك يا عزيز عليا، الايام لعبت فيا، بعدك يا عزيز عليا، الايام يا ما عملت فيا، وكوالي الفراق، وكوالي الفراق، وكوالي الفراق، وكواي الفراق يا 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 يما. حفيظة العباسي، برافو حفيظة العباسي، برافو برافو حفيظة، يعطيك الصحة يا حفيظة، برافو برافو برافو، هاي برافو. أنا اللي بدلاش باش نعطيك الكلمة، لكن حبيت نقول راهي حفيظة تغني، واللي شاهدتوها في التلفزة ذيك الوالدة نتاعها قابلتها، صورناها وعديناها. تحية لأمك، وإن شاء الله ربي يفضلها لك وربي يخليها، وهي في الكواليس تشوف فينا، تحية لها. دلاجي قلت لي نحب نقول كلمة. نحب نقول كلمة الحقيقة، وكان جات كيكة وبرا تقول لي اش قولك، نقول لك محلى روبتها، ما نحكيوش على الغناء. اما المراة à part ما ريتهاش لابسه، كان كي سمعت برشا صوت حلو، وهي اختارت الاغنية باش تسمعنا صوتها. هاي الغناء. خلينا نقولوا الميكرو الاخر، الميكرو بتاع الكلام. عبد الرزاق، الغنية ميمتي الغالية من احلى الاغاني شباب. اول مرة نسمعها بصوت امراة. لكن صحيح وعملت لها الاضافات والتزيين نتاعها. هي حبت تسمعنا صوتها، ما حبتش تعمل موال، اختارت غنية حلوة، لكن صوتها اقوى من برشا غناء. صوتها نتاع ام كلثوم، مرات تعرف تغني، ونتمنى باش نشوفك الحقيقة نتاع ربي. invitation الناس تكلمك باش تجي، خاطر انت مرة تعرف تغني، ولازم تلقى حظوه وقدرك وقيمتك، مش انت تسعى، لازم المناشدين يكلموك ويجيبوك وتغني لنا ام كلثوم المرة الجاية. تو نرجع لك، تو نرجع لك. انت بالذات باش تسكت، انت جمال مشاكس باش تسكت. تو 5 دقائق صمت، عندك 5 دقائق صمت. خليني انا نمشي. شكر كبير الابولو 11، عصير وجواجم موجود ابولو 11، تلقاوه في المنزه الخامس شارع لندرا. وطبعا شكرا لصديقتنا فوفا ألفة النفزي، صاحبة عليا بالعيد وصاحبة الفنانين الكل. ألفة تحية ليك يا ألفة. باهي، خليني نكمل مع حفيظة. نحب نسألها في الإنتاج طبعا الإنتاج، تو سمعناك في غناية لسمير لوصيف الفنان القدير، ويعطيك الصحة، عطيتها إضافاتك وعطيتها الأداء نتاعك، الروح نتاعك أنت، الروح نتاعك أنت، واللي يخدم بالروح ما يخلط عليه حد. فما اللي يخدم بالروح فما شخصية فنية. أي فما شخصية فنية. أنا نقول الإنتاجات شنو اللي باش نغنيوها، حاجة خاصة بك أنت. حاجة خاصة هي كلمات بابا الله يرحمه. الله يرحمه، نعم. كان يكتب ويلحن. كتب لي غناية اسمها محبوبي فارس، متشاركين معاه، معناها فيها غناية واحدة. كتبها لي بابا، عطاني الفكرة الله يرحمه، مقطع مقطع مقطع، تحية السيدة اختي زاده مقطع، مشاركين فيها عائلة كامله. هاي حفيظه، باش نسمعوا توا حفيظه. يلا نسمعوا يلي جماعة القلوب. الله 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 الله. يلي جمعت القلوب، يلي جمعت القلوب عالوداد واليمين، يلي وهبت الجمال وخلقت كل جميل. يلي وهبت الغصون، الله، يلي جعلت الغصون فوق الغصون، فوق الغصون بتميل. يا حبيبي يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، يا ربي، يا رب ديم المحبة، يا رب ديم المحبة بين حبايبنا، علشان نغني سوا، علشان نغني سوا ونقول يا ليل يا عين، ليل ليل يا ليل يا ليل يا عين يا ليل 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 يا ليل يا ليلي يا عيني يا عيني. برافو حفيظة العباسي. هيا حفيظة، نجم نقول لك أنا من هنا تبدأ القصة، من هنا تبدأ الحكاية، من هنا يبدأ ميلاد مطربة حلوة، عندها صوت رقيق، عندها حاجات حلوة في صوتها. إن شاء الله بالتوفيق ليك يا عبد الرزاق. إن شاء الله بالتوفيق ليك، وإن شاء الله يا ربي والباب مفتوح لك مع عبد الرزاق الشابي في برامج إن شاء الله. شكرا لك. خليه يقول. اعطي رايك. اعطي رايك يا جميل. نعبر، خلينا نعبر شوية. عبر يا جميل. نعبر. عبر. أنا بصراحة اللي ريته من هالسيدة الشابة هذه. معناها التلوين في صوتها والحضور الركحي وكذلك وقع الكلمه هذه ما تلقاوش انت عند الناس الكل. ثم ناس تبدا تغني كانها ما نعرف شو تعمل، معناها ماهوش ما توصلش الكلمه. كما زهير وقت يغني. ما توصلش يعني. اعطاني من ال caméra cachée. هذا اللي انا لاحظته، بارك الله فيك، يعطيك الصحه. برافو. حافظ برشا اغاني. انا حفيظة نعرفها. حتى انا نعرفها. بارك الله. يا حفيظ. ما شاء الله. وقتاش تفرجت فيك انا؟ قد عاد 5 سنوات. اكثر. أكثر، 10 سنين. هكاك. ولا نهار هزت التليفون وقالت لي عديني، والله ما عمرها ما كلمت رغم عندها numéro يا صديقتي. أنا حفيظ. شرفني موجودة الناس اللي ما بجنبك. يعرفوش اللي هي من اصدقائي. على فكرة، في بالك بلي نحبك برشا ولقب شابي، وعن طريقك أنت نحب نقدم تحية خاصة لخويا وخوك علي شابي اللي خذيت من يدياته هاك السماح الجائزة الأولى في الخطوة الأولى في قناة 21. ما في باليش بيها. 23. معناها عندي قصة مع علاء وعبد الرزاق، اللهم صل على النبي، نحبك برشا. برافو يا حفيظة. عايش. مشاهدينا الكرام. انا تحلف ال moral. كلمة صغيره. كلمة صغيرة. كلمة صغيره. ال rythme ال rythme تاع l'émission ما نحبهاش كلام برشا. لا لا، ربي راهو خلقنا des empreintes. كحلاوي عنده تبارك الله دلاجينو هكايا، انت اكثر، انت اقل. علاش قلت كحلاوي هكا؟ لا. وانت شوي. خاطر ما على روحه مدرسه ذاك مدرسه. قال كحلاوي هكا وانا شويه. لا. ما تشعرش النار، ما تشعرش النار، باهي اللي عملوا باهي. يحبوا بعضهم هما. انت تشعر في النار. هو متاع ربي، العاطي ربي، راهو مش بالضرورة يكون عندك من الشق للمق، من الطرف للحرف، المهم تكون عندك شخصية وتعرف بصمة كيفاش فنية. تسوق هاك ال trois notes اللي عطاهم لك ربي، فما شخصيه، c'est tout. حفيظة، نشكرك برشا على حضورك وبرافو ويخليك، والابواب مفتوحة ان شاء الله، نشوفك مرة اخرى معايا في برامجي ان شاء الله. ان شاء الله. بعد اذنك. اي. امنية من امنياتي. تفضل. وممكن تنجم تكون اخر امنية هي. ليش؟ ان شاء الله ديما تتمنى ويتحقق. امي تحب عبد الرزاق، انسانه تونس كاملة شكون ما يحبش عبد الرزاق؟ برشا ما يحب. يحبونيش. امي توا تطلع تبوسه. لا، برشا ما امي تحب يحبونيش. تطلع تسلم عليك يا رزوق. والله فما شكون ما يحبنيش. تسلم عليك يا رزوق. سلم عليا، خليها تدخل. تطلع وليدة تسلم حفيظة عليك. العباسي، خليها خليتي تدخل. هذيك. يلا اكيد نستقبلها في المباشر ونسلم عليها، وربي يفضلها لك وربي يفضلها لك. يلا. هيا حاج هيا. غني لها، غني لها، غني لها، غني لنا يا ميمتي الغالية، ها يلا يلا. ماما امي فاطمه، تعبتك معايا ميمتي. لا، هذه ظروف يا المباشر. ربي يا ربي ظروف ياخذ من المباشر. عمري ويعطيها يا رب. امي الغاليه، اهلا، خلنا نهبط لها برك. يا ربي جنبي. مرحبا بك يا امي. يا ربي جنبي. مرحبا بك، ربي يخليك، ربي يخليك يا امي الغاليه، ربي يخليك، هاي ربي يخليك، ربي يخليك، يعطيك الصحة يا حفيظة وربي يفضلك، ربي يخليك. لا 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 لا، ها ما نقصيش، ما نقصيش في المونتاج، ما نقصيش، قصوها لك في حنا بعد، ما نقصوش، ما نقصوش، ما نقصوش. يعيش. Bon، انا ما نقصش، ما نقصوش. عايش امي امي. اه يا ربي يخليك، ربي يفضلك، شكرا لك. يفضلك، مرحبا بيك. ربي يخليك وربي يفضلك. نمشي فاصل، نمشي فاصل، يلا فاصل، يلا يلا.